الرحمن الرحيم. معكم الدكتور محمد كيلاني، ودي المحاضرة الأولى من مقرر تكنولوجيا الأغذية لطلاب الماجستير المهني سلامة وجودة تصنيع الأغذية. هنبتدي. بسم الله. الهدف من هذا المقرر هو الإلمام والتعريف بأهم الصناعات الغذائية القائمة في مصر، عشان تفيدنا في إن شاء الله كخريجين لطلاب الماجستير المهني. هندرس في المقرر ده كيفية تصنيع المادة الخام النباتية والحيوانية وتحويلها لمنتجات غذائية جيدة قابلة للحفظ بطرق سهلة وسليمة، عشان يسهل عملية تداولها في الأماكن اللي مش متوفر فيها هذا الغذاء. كذلك الاطلاع على النظم الحديثة في مراحل حفظ وتصنيع الأغذية، والتعريف كمان بالمواصفات القياسية المتبعة سواء في مصر أو في الدول الأوروبية. وده هيفيدنا في إمكانية عمل مشروعات صغيرة أو مشروعات متوسطة في مجال الصناعات الغذائية، وده طبعا ليه دور مهم جدا في توجه الدولة حاليا لعمل مشروعات صغيرة ومشروعات متناهية الصغر، خصوصا ما بين الشباب وخريجين كليات الزراعة. بإذن الله في هذا الكورس هندرس كيمياء وتكنولوجيا الحبوب ومنتجاتها، وكذلك مقدمة في صناعة النشا والجلوكوز، إنتاج البروتين النباتي، وتكنولوجيا صناعة السكر. وهناخد فكرة برضو عن صناعة الزيوت وتكريرها والدهون. كمان تكنولوجيا الخضر والفاكهة من مربات أو جيلي أو مرملات أو عصاير فاكهة. كمان هناخد تكنولوجيا اللحوم ومنتجاتها، سواء اللحوم المصنعة أو اللحوم المتخمرة أو اللحوم المحفوظة. برضو هناخد جزء في تكنولوجيا الأسماك ومنتجاتها. هنبدأ مباشرة بتكنولوجيا الحبوب ومنتجاتها. الحبوب الغذائية ومنتجاتها هي أهم المكونات اللي بتدخل في الوجبة الغذائية للإنسان، خصوصا في الدول الفقيرة، لأنها كمان بتوفر لي كمية كبيرة من الطاقة، تصل إلى تلتين الطاقة اللي الإنسان بيحتاجها. كمان أكتر من نص البروتين اللي الإنسان بيحتاجه يمكن الحصول عليه من مصادر الحبوب. والحبوب الأشهر اللي بيستخدمها الشعوب بشكل عام والشعوب الفقيرة بشكل خاص هي القمح والشعير والذرة والأرز والشيلب والزمير. كمان هي مصادر رخيصة وسهلة للطاقة. كمان بتستخدم في صناعة الخبز والتخمرات الأخرى زي صناعة البسكويت والمكرونة والنشا، صناعة الكحول. كذلك المخلفات بتاعتها ممكن تدخل في صناعة الورق وصناعة المنسوجات والجلوكوز التجاري ومواد التحلية البديلة. الحبوب بتنتشر بشكل كبير جدا زي القمح، عشان سهولة زراعتها إنها تنمو في مساحة واسعة من الظروف المناخية، فنلاقيها في المناطق الباردة ونلاقيها في المناطق الحارة ونلاقيها في المناطق المعتدلة. كذلك الأقماح في منها أنواع كتير زي الأقماح الهندية اللي هي تريتيكم فولجاري، ده بيستخدم أساسا في صناعة الخبز، أو التريتيكم ديورم، وده بيسمى القمح الصلب لأنه بيكون الجلوتين فيه قوي وبيستخدم في صناعة المكرونة. كذلك التريتيكم كومباكتم دي أقماح ضعيفة، نسبة بروتين فيها أقل، عشان كده بتستخدم في صناعة الكيك والمنتجات السوفت من منتجات التغذية. طبعا القمح هو المحصول الأهم بالنسبة لنا، يعتبر أهم أو ملك محاصيل الحبوب زي ما بيسموه، لأنه بيحتوي على كتير جدا من العناصر الغذائية اللي بيحتاجها الإنسان زي بروتين وكربوهيدرات ودهون وعناصر معدنية. كذلك هو محصول قليل المشاكل، سهل التخزين، سهل التداول، له قابلية عالية للحفظ. كمان مدى انتشار زراعته واسع، تجود زراعته في مجموعة واسعة جدا من الدول ومجموعة واسعة جدا من المناطق. يستخدم في صناعات كتير جدا زي الخبز والكيك وكتير من الصناعات اللي بتستخدم في الأساس كمواد مالئة في الوجبات الغذائية. هو كمان مصدر أساسي للبروتين في الدول الفقيرة اللي أغلب الوجبة بتحتوي على نشويات. كمان يحتوي على بروتين الجلوتين اللي بيدي صفة المرونة والمطاطية، وبيكون هو الأنسب لصناعة الخبز. كمان مخلفاته الصناعية قليلة أو تكاد تكون معدومة، فبيسببش مشاكل تصنيعية. في فترة ما بعد الحصاد بتمر الحبوب بشوية تغيرات كيميائية وفسيولوجية، زي مثلا إن المواد ذات الوزن الجزيئي المنخفض تتحول لمواد أكثر تعقيد، زي ما النشا مثلا السكر مثلا بيتحول لنشا، الأحماض الأمينية تتحول لبروتينات. كذلك معدل التنفس بيقل وتزداد نسبة الإنبات، وكذلك الصفات الطبيعية والتكنولوجية زي صفات الجلوتين بتتحسن في حدود من 2 ل 3 أسابيع
بعد عملية الحصاد. حبة القمح بتتركب بشكل أساسي من غلاف الحبة البريكارب اللي بيتكون من 3 طبقات، هي الإبيديرمس والإيبيكارب والإندوكارب، واللي تحتوي على طبقات الردة الخشنة، كمان طبقات الردة الناعمة، وطبقة واحدة من خلايا الأليرون. الاندوسبرم والجنين بتتكون من طبقات الأليرون، ودي خلايا كبيرة مستطيلة سميكة الجدار، ودي بتنفصل مع الردة في عملية الطحن، وبتديني بتكون كل دول على بعض بيكونوا طبقات الردة من حوالي 13 ل 15% من حبة القمح، والباقي هو الجنين والاندوسبيرم. ده شكل بيوضح لي التركيب البنائي للحبة من اندوسبيرم، والجزء اللي بينفصل ويديني البران أو النخالة، والجزء الجرم اللي هو الجنين. الاندوسبيرم بيحتوي من 84 ل 85%، طبقة الأغلفة والأليرون 13 ل 15%، اللي هي مجموعة طبقات الردة، ويمكن تفصيلها إلى 3 طبقات. بعد كده الجنين اللي بيكون لي من 1.5 إلى 3% من وزن الحبة، بمتوسط 2.5%. بالنسبة لنسب الكربوهيدرات والبروتينات والدهون والرماد والفيتامينات والحاجات دي بتتفاوت في نوع حبوب من نوع لآخر على حسب البيئة الزراعية والمناخ والعوامل الوراثية. كذلك هي بتتميز عموما بانخفاض نسبة البروتين وارتفاع المستخلص الخالي من النيتروجين اللي هو الاندوسبيرم. كذلك نسبة الألياف والرماد بتزيد في حبوب الشعير والزمير والرز عنها في بقية الحبوب. الأغلفة والردة بتكون أغنى في السلولوز والبنتوزان والرماد عن باقي أغلفة أجزاء الحبة. نسبة النشا بترتفع في الاندوسبيرم، وبتقل فيه نسبة الدهن لأنه بينفصل عن الجنين، لكن الجنين نفسه بيتميز بأنه غني بالدهن والبروتين والسكريات والعناصر المعدنية. التركيب البنائي للاندوسبيرم بيتميز بنسبة مرتفعة من النشا حوالي 75%، في بروتين من 10 ل 15%، وسليلوز وبنتوزان بنسب أقل من 3%، ونسبة الرماد بتكون تقريبا نص في المية. أغلفة البروتين الأليرون بتكون اللي هي طبقات الردة سواء الناعمة أو الخشنة، يعني 30% بروتين وسليلوز وبنتوزان وهيمي سليلوز تصل إلى 36%. دي بالنسبة لنا مش مهمة لأنها بتنفصل في صناعة الخبز والعجائن. الفيتامينات أصلا بتتركز في طبقة الجنين والأليرون، يعني حوالي 60% من الفيتامينات بتكون في الجنين، عشان كده أغلبها بينفصل في عملية الطحن. بيكون الخبز عندنا أو المنتجات الكيك بتكون منخفضة في محتواها من الفيتامينات. الجنين فيه 41% بروتين، طبعا ده مختلف تماما عن الاندوسبيرم بانه ما بيحتويش على نشا، كمان بيحتوي على نسبة عالية من السكروز حوالي الربع 25%، نسبة عالية نسبة قليلة من البنتوزان تصل إلى من 10 من 6 ل 10%، نسبة الدهن 15%، ودي تقريبا كل نسبة الدهن اللي موجودة في الحبوب. 80% من تركيب الجنين عبارة عن بروتينات وسكريات ودهون، ودي مواد ضرورية أصلا بتستغلها في عملية الإنبات. كمان نسبة الرماد بتزيد في الجنين العشر أضعاف نسبتها في الاندوسبيرم اللي هو بيكون غالبا عبارة عن نشا فقط. طيب، ننتقل إلى تكنولوجيا الطحن. آه، نكمل. طيب، في الطحن المقصود به هو استخلاص الاندوسبيرم فقط لاستخدامه في صناعة الخبز. وعلى حسب كمية الاندوسبيرم اللي بستخلصها، سواء كانت خالية من الأغلفة أو محتوية على جزء من الردة، بيصنف الدقيق إلى دقيق أسمر ودقيق أبيض. الدقيق الأسمر نسبة الاستخلاص بتاعته 82%، يعني كل 100 كيلو دقيق كل 100 كيلو حبوب قمح باخد منها 82 كيلو دقيق، لكن الدقيق الفاخر بتكون نسبة استخلاصه أقل من 72%. عمليات الطحن يمكن اختصارها في التنظيف والتكييف والدش والنخل والتنقية والتنعيم. زي ما هنشوف في عملية التنظيف بتمرر حبوب القمح القادمة من الأقماح المستوردة أو القادمة من السوق المحلي أو القادمة من عند المزارع، تمر خلال غرابيل لفصل الشوائب، وبتمرر كمان على مغناطيس
لو في قطع معدنية أو قطع حديدية. كمان بتمر في اسطوانة اللي هي الديسك سيباريتور عشان أفصل الحبوب الغريبة زي الشعير والزميل، دي بتكون أحجامها مختلفة عن حجم حبوب القمح. وطبعا بتكون الفتحات في الحبوب دي، الفتحات في الاسطوانات دي مخصصة أو على مقاس حبوب القمح. تمام، في حبوب القمح بس هي اللي بتمر وتنفصل بقية الحبوب الأخرى. بعد كده تمر على فرشاة لإزالة الأتربة وفتات القشور. يستخدم تيار من الهواء الساخن أثناء أثناء التهوية. تيار الهواء ده هيؤدي إلى تطاير الأتربة والأغلفة خفيفة الوزن. بعد كده بتغسل الحبوب بالماء الجاري، ثم تزال بقايا الماء من على سطح الحبوب بقوة الطرد المركزي. العملية الثانية هي عملية التكييف، وتسمى أيضا عملية التنميش، والغرض منها هو تعديل رطوبة القمح عشان توصل ل 14%، لأن دي الرطوبة الملائمة لعملية الطحن من حيث جودة الاندوسبرم الناتج ومن حيث كفاءة عملية الطحن. وطبعا التكييف إما بتكون عندي الحبوب أقل من 14% رطوبة، وفي الحالة دي هنحتاج نديلها نرفع رطوبتها عن طريق بخار الماء، أو أعلى من 14%، وفي الحالة دي هنجففها عن طريق الهواء الساخن. تعديل الرطوبة على البارد في حالة الأقماح اللي رطوبتها منخفضة، ودي بتساعد في إكساب 2 ل 3% رطوبة. ولكن لو الرطوبة منخفضة عن كده بنستخدم التعديل على الساخن باستخدام بخار مية ساخن، وده بيكسب حبوب القمح حوالي 6% رطوبة. دي معادلة بتحسب لي كمية الماء اللازم إضافتها للحبوب. وزن المية المضاف بيكون حاصل ضرب وزن الحبوب في الرطوبة الأصلية ناقص في الرطوبة المطلوبة ناقص الرطوبة الأصلية على 100 ناقص الرطوبة الأصلية. وبالشكل ده بحسب كمية المية اللازم إضافتها لتكييف القمح عشان يخش على المرحلة اللي بعدها. طبعا الغرض من عملية التكييف دي بتسهل لي من فصل الرد عن الاندوسبيرم بواسطة عملية النخل. كمان بتمنع تنعيم طبقات الردة، وبالتالي هتقل جزيئات الردة الصغيرة اللي ممكن تخلي لي الطحين الناتج او الدقيق الناتج لونه مسمر. كمان هتسهل من عمليات تفتيت جزيئات الاندوسبرم، وده هيرفع لي كفاءة الطحين الناتج، وبتوفر استخدام الطاقة المحركة اللازمة لإدارة السلندرات المسؤولة عن عملية الطحن. في أهداف كمان تانية، منها تحسين صفات الجلوتين وزيادة نشاط إنزيمات الأميليز اللي بتوفر السكريات البسيطة اللازمة لنشاط الخميرة أثناء عملية الخبز. العملية الثالثة عملية الدش أو البيكنج، ودي بيتم تكسير حبوب القمح بواسطة سلندرات الدش، اللي بتكون كل منها عبارة عن اسطوانتين أو سلندرين بيدوروا في اتجاه عكس بعض، وبيكون واحد منهم أسرع من التاني بنسبة 2.5%، وده بيؤدي إلى تكسير الحبوب تكسير مبدئي. وسلندرات الدش دي في منها بتكون سلندرات منقوشة، يعني عليها نتوءات على سطحها، أو سلندرات لمساء ملساء ذات سطح خشن أو ذات سطح أملس. العملية اللي بعد كده عملية السكليبينج أو النخل، ودي الهدف منها إني أفصل الحبوب أو الأغلفة اللي نتجت بعد عملية الدش عن الأجزاء الناعمة أو أجزاء الاندوسبرم اللي هتكون لي بعد كده السيميولينا اللي هتدخل معايا للمرحلة اللي بعد كده، وهي مرحلة البيوريفيكيشن أو التنقية. في المرحلة دي بمرر السميد أو الحبيبات الناتجة عن تكسير حبيبات النشا أو الاندوسبرم الموجود في حبة القمح على أجهزة تنقية تعرف باسم السرندات لفصل بقايا الأغلفة عن قطع الاندوسبرم بواسطة تيار من الهواء، نتيجة لكمان اهتزاز المناخل دي هيديني في النهاية سميد متدرج في الحجم. العملية اللي بعد كده عملية التنعيم الريدكشن، ودي بحول بيها حبيبات السميد اللي نتجت عندي إلى حبيبات دقيق صغيرة الحجم باستخدام سلندرات ملساء للتنعيم، يعني عبارة عن 10 ل 15 وحدة، كل منها بتحتوي على زوج من السلندرات. اسطوانة بتلف عكس الاسطوانة التانية زي ما قلنا في العملية السابقة. بعد كده عملية الناخل بيستخدم فيها نوعين من المناخل، مناخل ذات ثقوب واسعة لفصل طبقات الردة، وبعدين مناخل حريرية منسوجة بطريقة خاصة لتكملة العملية السابقة. المناخل المعدنية في عندي نوعين للتصنيف،
عن طريق التصنيف بالدن، ودي الطريقة الألمانية، ودي بيعبر عن عدد الثقوب في كل سنتيمتر طولي. أما الولايات المتحدة بيستخدموا كلمة مش جنب رقم بتاع، وكلمة رقم الغربال أو رقم المنخل. ومش هنا بتعني عدد الخيوط المعدنية في البوصلة الطولية. يعني مثلا الغربال اللي رقمه 10 مش، ده معناه إنه 10 خيوط في البوصلة الطولية. نسبة الاستخلاص زي ما قلنا هي كمية الدقيق الناتجة من 100 جزء من حبوب القمح النظيفة، ويمكن حساب النسبة دي آه، آه، ونسيبها إلى القمح قبل التنظيف، أو القمح الجاف، أو القمح النظيف المغسول بعد تعديل رطوبته، أو كنسبة مئوية من منتجات الطحن بصفة عامة. العوامل اللي بتؤثر على نسبة الاستخلاص: حجم الحبوب وسمك طبقات الردة ومدى التصاقها بالاندوسبيرم من عدمه، لأنه كمان نسبة الحبوب الضامرة بتؤدي إلى انخفاض نسبة الاستخلاص. الرطوبة الأصلية والرطوبة النسبية في المطعم في المطحن كذلك بتؤثر في نسبة الاستخلاص. كمان اختلاف نسبة الاندوسبيرم في الأقماح نفسها، في الأقماح الأوروبية بتختلف عن الأقماح الآسيوية، بتختلف عن الأقماح الأسترالية في نسبة الاستخلاص اللي ممكن تنتج عنها. الجلوتين هو المزيج من الجليادين والجلوتينين المطاط اللي بيكون موجود عند عجن الدقيق، وهو البروتين المميز لحبوب القمح. عند مزج الدقيق بما يوازي نصف حجمه من الماء، يمتص الجلياتين والجلوتينين الماء ويكونوا معايا شبكة الخيوط اللي بتدي هيكل العجينة وتكسب العجينة صفات المطاطية أثناء الطبخ. المطاحن القديمة اللي كانت تستخدم في الطحن هي مطاحن الحجارة، ولا زالت تستخدم، وعندنا في القرى لا زالت تستخدم في المطاحن الحجارة، اللي بتؤدي إلى تكسير جزء من النشا، وده بيخلي انزيمات الاميليز تشتغل، وبالتالي كمية السكريات اللازمة لغذاء الخميرة في بداية التخمر بتكون عالية، وده اللي بيخلي عملية الطحن البلدية أو عملية الطحن التجارية اللي بتتم في القرى بتدي دقيق من وجهة نظرهم هو أحسن وبيتخمر بسرعة. الفكرة إن استخدام الأحجار بيؤدي إلى تهتك جزء من النشا، ينتج عندي الجلوكوز اللازم للأقماح في بداية اللازم للخميرة في بداية عملية التخمر. وبكده نكون خلصنا المحاضرة الأولى لحضراتكم. شكرا جزيلا، وبشكركم، وإن شاء الله نلتقي مع حضراتكم في المحاضرة التالية. تحياتي لحد ما نشوفكم على خير إن شاء الله.